بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم معي في حصة جديدة من سلسلة ميزابرونتيساج للسنة الخامسة ابتدائي. نبدأ حصتنا لهذا اليوم ونقول بسم الله. صفحة رقم 24. إذن c'est la séance de la lecture. Identifier et lire un texte informatif, la mosquée Hassan II. إذن قراءة درس إعلامي أو إخباري مسجد الحسن الثاني. إذن Et que dire de la mosquée Hassan II? C'est une phrase exclamative. Du ciel, on ne voit qu'elle, construite sur l'océan, elle ressemble à une nef divine. أترجم هذه أو أشرحها. ماذا يمكن أن نقول عن مسجد الحسن الثاني؟ من السماء تبدو كأنها من السماء لا يبدو لنا سواها، مبنية على البحر كسفينة شراعية. Une nef divine, c'est un navire à voile. كباخرة شراعية سماوية. Divine, ça vient de la divinité. Mais si elle ne reçoit sa divinité que du ciel, sa grandeur et sa beauté, ce sont les hommes qui les lui ont apportés avec tout l'amour. إذن لكن إذا كانت تستمد قدسيتها من السماء فإن كبرها وجمالها جاء من عند الناس الذين أعطوها بكل حب. L'art et la technologie dont ils disposent أعطوها بكل حب. الفن والتكنولوجيا التي يمتلكون، أعطوها فنهم وتكنولوجياهم التي يتوفرون عليها. Sa salle de prière peut accueillir 25 000 fidèles, son esplanade 80 000. إذن قاعة الصلاة فيها يمكن أن تستقبل 25 ألفا من المصلين. Les fidèles هم الذين يصلون يوميا في المسجد فيسمون les fidèles المخلصون، المؤمنون المخلصون. Son esplanade 80 000 وساحتها الخارجية أو تقريبا بحال لاكور، فهي تحمل أو يمكن أن تسع 80 ألفا من المصلين. La mosquée Hassan II a une particularité. إذن ومسجد الحسن الثاني لديه خصوصية. particularité هي خصوصية. Sa très belle ou bien sa très grande beauté vient du fait qu'elle réunit l'architecture traditionnelle marocaine et une technologie très moderne. هذه الخصوصية هي أنها تجمع بين جمال رائع قد جاءها من خلال l'architecture traditionnelle marocaine، من الفن المعماري التقليدي المغربي ومن التكنولوجيا المتطورة المعاصرة. De tout le royaume, plus de 3300 artisans ont afflué pour édifier sur pilotis ce monument de 2 hectares. إذن من كل بقاع المملكة أكثر من 3300 فنان أرتيزون، يعني صانع تقليدي، انصبوا أفلوي، جاءنا من أفلو، انصبوا أو انهمروا لصنع هذا المسجد على أو ليضعوه على أعمدته أو ليوقفوه على أعمدته. Les pilotis هي الأعمدة والعماد أو يعني هي البودرات، يعني
السارية والأعمدة وكذا التي أصلا توقف البيت وتجعله يقف بطوله. Ce monument de 2 hectares. إذا هنا نستنتج مساحة المسجد. إذا هذا المونيمون أو هذا الصرح بني على 2 هكتار من الأراضي. Élevé le plus haut minaret du monde, 175 متر. إذن وارتفاعه، وهو أعلى منارة في العالم بارتفاع 175 مترا في الصومعة، علو أو ارتفاع الصومعة. Après ceux des mosquées saintes de la Mecque et de Médine. هو ثالث مسجد مرتفع بعد الأماكن المقدسة في مكة والمدينة. Installer un toit ouvrant qui transforme en 3 minutes la salle de prière en un magnifique patio. إذا نشرح إلى هنا. إذا ووضعوا له سقفا ينفتح الذي يمكن أن يحول في 3 دقائق قاعة الصلاة إلى باحة رائعة. باسيو يعني هو المكان المتسع أو الساحة المكشوفة رائعة. سكولتي 10,000 متر كاري دو زليج. إذن ونقشوا أو نحتوا 10,000 متر مربع من الزليج. يعني تعرفون كيف يتم صناعة الزليج؟ هي سكولتي يعني نحتوها بطريقة تقليدية، تم تقطيعها بطريقة تقليدية. 67,000 متر كاري دو بلاطر، 67,000 متر مربع من الجبس. لو بلاطر هو الجبس. 53,000 متر كاري دو بوا، 53 متر مربع من الخشب. إذن ولا زال هناك، يعني 3 نقط للحذف، تعني أنه لا زال هناك العديد من الأمور التي لم يسردها الكاتب. La grande mosquée Hassan II est tout simplement éblouissante. إذن مسجد الحسن الثاني الكبير هو ببساطة رائع، ببساطة رائع. إذن كان هذا شرح هذه القطعة. نمر إلى إنجاز هذا التمرين اليوم. يعني إذن سوف أجيب فقط. Observe la photo. إذن نلاحظ الصورة أعلاه. Observe la photo. Quel monument vois-tu؟ إذن في هذه الصورة أي تذكار فيها أو أي آثار فيها؟ Il y a la mosquée Hassan II. Sais-tu où se trouve ce monument? Oui, il se trouve au Maroc, exactement à Casablanca. As-tu déjà vu ce monument? Personnellement, non, je ne l'ai jamais vu. إذن بالنسبة للتلاميذ يعني سوف أعيد للترجمة هذا. هل تدري أين أو هل تعلم أين يوجد هذا الصرح؟ نعم، يوجد بمدينة الدار البيضاء. رقم 3. هل شاهدت هذا الصرح أو هذا من قبل؟ يعني أنا شخصيا لم أشاهد. أجبت بلا. وعلى حسب كل تلميذ يمكن أن يكون هناك من رآه أو من يقطن بمدينة الدار البيضاء ويتابعنا. إذن اكتب جوابك. 4. Selon toi, ce texte va raconter une histoire ou bien va donner des informations? Ce texte va nous donner des informations puisqu'on est dans la séance de texte informatif. إذن أظن أن إلى هنا قد استوفينا هذه الصفحة. يعني إذا هنا شاركوا معنا هذه القناة أو هذا الفيديوهات التي تنزل على القناة مع أصدقائكم، وإلى اللقاء. تابعوا معي.